اول شيء خلينا نبلش بالحلقة. مرحبا اخوات، مرحبا اخواتي، والله ما عم صور صور معي. مرحبا اخواتي، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم انا اشتقت لكم كثير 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 كثير، لهيك في بعض الشباب سالوني انه لازم تطلع فيديو تعرفون عن نفسك. لهذا السبب هذا الفيديو لكم، تركت هذا الفيديو كله لكم. اللي بده يعرف عني شيء ينزل لتحت يكتب لي اياه، وانا بكره ان شاء الله برد الجواب. طالما عطلنا وعيدنا من الشغل الحمد لله، هلا اللي بدنا اسبوع قاعده والحمد لله فينا نتمطمط على كيفنا. لهذا السبب انتو انزلوا لتحت اكتبوا هلا بالتعليقات. هيك ريحة دخانة. ايش فيكم مدخن؟ ما في لرش، والله ما في لرش. خلينا نعرف نحكي مع الشباب. نرجع لموضوعنا. اللي بده يعرف عني شيء ينزل لتحت يكتب لي جبلاوي شو وضعك، شو امورك، شو اسمك، شو قد ايه عمرك، بتصلي ما بتصلي، هالامور هي كلياتها. بتصوم ما بتصوم؟ إيه، بتصوم طبعا. شو لا تفضحنا، اسكت. اللي بده يعرف عني شيء، لك خلص ما بقى نعرف شو نحكي، اسكت. ينزل لتحت لاسفل الفيديو يكتب لي، واللي عنده شي فكره بده اياني اعملها، تقفيله، تحدي، اللي بده اياه يكتبها معه بالتعليقات وانا جاهز اعملها. وهلا بشوفكم بكره، اخير ربكم اخواتي. على فكره اللي انت لاول ما عم تشوف الفيديو يعني بص الاشتراك وال like، يعني ما تخسر شيء، والله ما تخسر شيء.